بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على عبده ورسوله الأمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وعمل بسنته إلى يوم الدين. يقول تبارك وتعالى: ودخل معه السجن فتيان قال أحدهما إني أراني أعصر خمرا وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه نبئنا بتأويله إنا نراك من المحسنين. قال لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما ذلكما مما علمني ربي إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. يخبر سبحانه وتعالى عن الفصل الثالث من محنة يوسف عليه السلام وابتلائه، أنه أدخل السجن. طبعا أدخل في غير جريمة بهذه التهمة الجائرة التي اتهمته بها امرأة العزيز عزيز مصر الفاجرة، وساعدها من ساعدها من حولها من هؤلاء الفاجرات. قال جل وعلا: ودخل معه السجن فتيان. فتى الذي في مقتبل العمر في الشباب، ورأى كل منهما بعد مدة رأى في منامه. قال أحدهما إني أراني أي في النوم أعصر خمرا، أعصر عصير من الذي يتخذ الخمر. وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه نبئنا بتأويله، أخبرنا بتأويل هذه الرؤيا إنا نراك من المحسنين. ذكرنا أن علاقة آية يوسف عليه السلام هي الرؤى. رؤياه الأولى رؤيا السجن هنا، رؤيا الملك والذي سيأتي بعد هذا ويكون فيها خلاصه. فهذه الرؤيا في السجن كانت لها شأن، مهدت تفسيره للرؤيا العظمى التي كان بها ظهوره وعلوه على كل الناس ووصوله إلى حظوة ملك مصر نفسه وإظهار براءته. فقدم يوسف نفسه إلى هذين السجينين. أولا قال لهما: لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما. فقال لهم: هذا أمر في أمور من أمور الغيب يطلعني الله عليها، فيبين أنه نبي من الله تبارك وتعالى، وأن الله يطلعه على بعض شؤون الغيب. من هذا إنهم قال لهم: أي طعام ترزقانه يأتيكم من يأتيكم في السجن أخبركم إن بكرة ستأكلون كذا، بعد غدا ستأكلون كذا، اليوم سيأتيكم طعام كذا. لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما. فهذا من الغيب الإضافي، والله تبارك وتعالى يطلعه عليه. قال لهم: ذلكم مما علمني ربي، أن الله تبارك وتعالى علمني هذا العلم. فهذا إخبار من الله وهذا من النبوة. ثم بين لهم إيمانه واعتقاده. قال: إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله. الأقوام الذين لا يؤمنون بالله تركنا هذه ملل هؤلاء الناس، وهم بالآخرة هم كافرون. يبدو كشأن الفراعنة وغيرهم لا يؤمنون بالآخرة، بل هم كافرون بها. بل ما كان عند عقائد المصريين في أنهم إذا انتقلوا الآخرة ينتقل الأمر إلى حياة نفس الحياة الدنيا، الملك ملك والوزير وزير والسوق سوق، فهي حياة عندهم يتمتع بها حياة روحية. ولذلك يسجنون مع الميت ما كان يحوزه في هذه الدنيا، حتى إذا بعث وجد نفس الأمر، وجد القمح ويدفنون معه قمحه طعامه والعسل ذهبه وحاجياته، ويظنون أن الإنسان إذا عاد سيعود الأمر حياة ثانية تتجدد، لكنها كالحياة الأولى. لكن الآخرة التي هي
يعني عند الله تبارك وتعالى التي يقوم فيها الناس لرب العباد ليحاسبهم على أعمالهم، لا هم بالآخرة هم كافرون. وكذلك الشعوب التي يعني كان يوسف عليه السلام وأهله من أولاد يعقوب هم الذين كانوا على التوحيد، وأما بقية الشعوب المحيطين بهم كلهم شعوب كانت على الكفر، على الكفر بالله تبارك وتعالى وعبادة الأوثان. إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون، أكيد أنهم كافرون. واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب، قال لهم إحنا ناس على دين وعلى ملة، نحن وآبائي. اتبعت ملة آبائي إبراهيم أبو الأنبياء عليه السلام، وإسحاق اللي هو ابنه، ويعقوب اللي هو الأب يعني أبوه المباشر اللي هو إسرائيل عليه السلام. ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء، يعني هذه عصمة من الله تبارك وتعالى أن نقع في الشرك. ما كان لنا، ما ينبغي لنا ولا يكون لنا أن نشرك بالله من شيء. ذلك من فضل الله علينا، هذا من فضل الله علينا أن اختار لنا الدين، وأن يعني علمنا التوحيد وجعلنا على الإيمان به وعبادته وحده لا شريك له. وعلى الناس كذلك، وعلى الناس بدعوتنا الناس إلى الله تبارك وتعالى، ولكن أكثر الناس لا يشكرون. قال لهم أكثر الناس لا يشكرون نعمة الله تبارك وتعالى في أن يعلموا أن إرسال الرسل، وجود الرسل بينهم، إنما هو من نعم الله تبارك وتعالى العظمى التي يجب عليهم شكرهم لهذا، ومن شكرهم لهذا اتباع هؤلاء الرسل. لكن أكثر الناس لا يشكرون، لا يعرفون أن هذه نعمة أصلا، بل يعاملون الرسل بكل أنواع المعاملة السيئة فيكفرون بهم، ولا يشكر الله تبارك وتعالى على أن أرسل لهم من يدلهم على الخير. ثم بدأ بعد أن عرف نفسه ودعاهم إلى الله تبارك وتعالى يقول لهم: يا صاحبي السجن، أرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار؟ هذا دعوة لتوحيد الله تبارك وتعالى بالنظر العقلي، يعني حكم عقلك في هذا الأمر. أرباب متفرقون، أن يكون لك أرباب سياد كثيرون تعبدهم وتطلب من هذا وتطلب من هذا وتخاف هذا وهذا، خير هذا أم الرب الإله الواحد القهار؟ أم الله، هذا الله الاسم الأعظم على ذات الرب تبارك وتعالى، المعروف عند كل الأمم والشعوب في كل العصور بأنه الله خالق اسم الأرض، الواحد القهار لكل من سواه سبحانه وتعالى. فهو الله الواحد الذي ليس له شبيه ولا كفء ولا ولد ولا زوجة ولا صاحبة، فالله هو الواحد الأحد سبحانه وتعالى القهار. القهر هو الغلبة والجبر، ويعني تسيير أمره وإجراء حكمه على كل من سواه سبحانه وتعالى، يقهرهم بذلك. فهو الواحد القهار الذي لا راد لحكمه ولا مانع لقضائه، فهو الذي قهر كل شيء وذل له كل شيء سبحانه وتعالى، هو الواحد. فتروح لأرباب تدعيهم أنهم أرباب وليسوا بأرباب، قال لهم أرباب متفرقون، وكيف يكون أصلا رب وهناك رب مثله؟ ما يصير، لا يمكن أن يكون. فلو كان في رب ورب وكلهم يجتمعوا على واحد، كيف يكون؟ لابد أن يعني عبد واحد يكون له أكثر من رب، ما يصير، لأن الذي خلق هذا العبد وسواه وعدله ورزقه لابد أن يكون واحد. فأما أن يكون فيه عدة أرباب على شخص واحد، يستحيل، هذا أمر مستحيل ولا يكون. فإذا ليسوا أرباب، إذن هذا كذب. أرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار الذي قهر كل شيء وغلب كل شيء، وكل هذه المخلوقات هي تحت يعني أمره وفي قبضته وفي مكنته سبحانه وتعالى. ثم أخبر بأن هذه الأرباب ما هي أرباب، لا يمكن أن تكون أربابا. قال: ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان، الحكم إلا لله، أمر أن لا تعبدوا إلا إياه، ذلك الدين القيم
ولكن أكثر الناس لا يعلمون. قال لهم: ما تعبدون من دونه من اتخاذكم لهذه الأرباب المختلفة. وكل من سوى أهل التوحيد بالله تبارك وتعالى لا شك أنهم يرجعون إلى آلهة متعددة، أرباب مختلفة. فقال: ما تعبدون من دونه، هؤلاء الأرباب الذي اتخذتموهم وهؤلاء الآلهة، إلا أسماء أنت أضفيت عليه اسم، سميته رب، سميته إله، لكنه في الحقيقة ليس ربا وليس إلها. الرب لا يكون إلا واحد، لأن هذا الخلق كله خلقه خالق واحد، ولم يشترك خالقان فيه، لأنه لو كان هناك خالقان لهذا الوجود لا بد أن يحصل تنازع فيه، يكون هذا الخلق غير هذا الخلق. كيف تكون أرض وسماء واحدة ونظام شمسي واحد يسير في نسق واحد؟ كيف يشتغل هذا اثنان؟ كيف يصنع هذا اثنان؟ لو كان هناك إلهان لصنع هذا وصنع هذا، ولا تضارب هذا وهذا، ولا يمكن أن يصنعوا آلة واحدة على هذا النحو لها نسق واحد. هذه المخلوقات كلها وحدة الخلق دليل على وحدة الخالق. فلو كان هناك إله يخلق وإله يخلق لذهب هذا بما خلق ولا ذهب هذا بما خلق، ولا على بعضهم على بعض، ولا ضارب هذا. لرأينا هذه الشمس تضرب تلك الشمس، وهذا القمر يضرب قمر هذا، وهذا يفعل هذا، يعلو بعضهم على بعض، يفسد الكون. أما نحن نعيش في كون متلاحم متناسق، كل جزئية فيه مرتبطة مع الآخر تماما الارتباط أبدا، كالجسد الواحد. شلون الجسد الواحد هذا؟ اليد فيه عضو والعين فيه عضو، كله في تناسق واحد، دليل على أن خلقه واحد، لا يمكن أن يكون خلق هذا الجسد خالقا. فبالتالي ادعاء الألوهية وادعاء الربوبية إلى غير الله تبارك وتعالى كذب، اسم أضفيت عليه اسم، ولكنه ليس لهذا الاسم حقيقة. فإذا سميت الشمس إله، والكبش هذا يعبده المصريون إله، ويعبدون الحية إله، ويعبدون النيل إله، ويعبدون الملك إله، يسمونه إله. هذه الآلهة المتعددة التي تعبدونها هذه أسماء، أنت سميت هذا إله. الكبش هذا الذي سميته إله وهو كبش، سيظل كبش مهما خلعت عليه من صفات الألوهية والربوبية، يظل مكانه معدية. تسميتك له بأنه إله لا تجعله إله. والشمس جعلتها هي الإله، مهما ألقيت على هذه الشمس من صفات وسميتها من الأسماء تبقى هي الشمس، مخلوق مربوب قائم سائر في فلكه بأمر موجده وأمر صانعه سبحانه وتعالى، تبقى هي هكذا شمس، ليست هي إلهة وإنما هي مخلوق. ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون. فيقول لهم يوسف عليه السلام: ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان. ما أنزل الله تبارك وتعالى من سلطان من عنده بدليل قاهر يخبر بأن هذه آلهة تعبد معه، ولا أنها خلقت شيء، ولا أنها ذيك، ليس لها أي، هي من عند نفسها ذكر ووحي تخبر بأنها هي ند لله، أو أن صنع مع الله، أو أنها خلقت مع الله. ثم قال لهم: إن الحكم إلا لله. الحكم بالألف واللام، الحكم الكوني القدري والحكم الشرع الديني كله لله. إن الحكم في كل هذه المخلوقات التي يحكم فيها ويتحكم فيها ويأمرها فتطيع، يأمر الشمس فتطيع، والقمر فتطيع، والنهر فيطيع، والبحر فيطيع، والأرحام فتطيع، كل هذه المخلوقات الحكم فيها لله وحده سبحانه وتعالى. إن الحكم إلا لله. أمر ألا تعبدوا إلا إياه، أمر الله تبارك وتعالى أمر من عنده لكل الخلائق وللناس ألا تعبدوا إلا، لا يعبد إلا هو سبحانه وتعالى، لأنه لا رب للعالمين سواه، وبالتالي لا إله للعالمين إلا هو سبحانه وتعالى. فلا تأله إلا إياه، ولا تعبدوا ولا تذلوا إلا له سبحانه وتعالى.
وفي هذا تعريض وذكر لكل هذه الآلهة الباطلة من الفرعون إلى كل هذه الأصنام والأوثان والآلهة التي اتخذوها من دون الله. أمر أن لا تعبدوا إلا إياه، ذلك الدين القيم. قال لهم هذا الدين القوي، دين المنهج والطريقة وديته. دان الناس بهذا الأمر بمعنى أنهم يعني ساروا فيه والتزموه وديته. ذلك الدين القيم، قال لهم هذا الصراط المستقيم، هذه هي الصبغة العامة القويمة الصحيحة أن تسير بهذا، ألا تعبد إلى الله سبحانه وتعالى، ولكن أكثر الناس لا يعلمون. قال لهم ولكن أكثر الناس في هذا الوجود لا يعلمون هذا، وهم مشركون يركضون وراء شمس، وراء قمر، وراء نجوم، وراء كذا، وراء كبش، وراء حية، وراء كذا، وراء كذا من هذه الآلهة الباطلة التي ادعوها من دون الله سبحانه وتعالى. ثم بعد أن دعاهم إلى الإيمان بالله تبارك وتعالى وتوحيده على هذا النحو، هذا أمر عظيم من يوسف، فلم يشغله ظلمة السجن ومرارة يعني الظلم الذي وقع عليه، وإهمال يعني الذين أصبحوا أقربين له، هذا الرجل العزيز مصر، وكيد هذه المرأة به، وكونه غريب طريد وحده، كونه أنه ما في هنا أي ناصر له ولا أي من يدافع عنه، بل من يسأل عنه، من يطرق باب السجن للسؤال عنه والسلام عليه، لم يعني يفت كل هذا في عضده ويشغله غما وحزنا وهما أن يدعو إلى الله، لا، بل كان يعني طيب النفس منشرح الصدر، مقبلا على هؤلاء السجناء معه، يسمع حديثهم، يدعوهم إلى الله تبارك وتعالى بهذه النفس المشرقة الواضحة الواثقة من الرب تبارك وتعالى الداعي إليه. هذا أمر عظيم. انظر يعني الجو المحيط بيوسف، وانظر يعني كيف أنه يعني كالضوء الساطع اللامع في هذه الظلمة التي تحيط به من كل مكان. ثم بدأ بعد ذلك، بعد أن دعاهم إلى الله تبارك وتعالى هو الأهم، يدعوهم بعد ذلك إلى الأمر المهم وهو الذي سألوا عنه. فقال يا صاحبي السجن، وناداهم بهذا الأمر إنهم أصحاب في السجن، وهذا فيه كذلك يعني نوع من الرقة واللطف، إنهم يناديهم بصحبتهم للسجن، وكأن من صاحبك ساعة يصبح له حق عليك، وهذا السجن أصبح صحبة قهرية مصرية. فقال لهم يا صاحبي، يعني يا صاحبي السجن الذي جمعني وإياكم السجن، أما أحدكما فيسقي ربه خمر. قال لهم هذا الذي شاف أنه هو بيعصر خمر وفي نومه، فهذا خلاص هتجيله براءة، هذا سيخرج من السجن ويعود إلى عمله الذي كان يعمل، فيسقي ربه سيده الذي كان يعمل عنده خمرا، سيتحقق يعني ما رأى. وأما الآخر فيصلب فتأكل الطير من رأسه. قال له الثاني فهذا سيصلب يعني يقتل، والصلب هو أن يشبح على صليب الخشب، اللي هو الخشبة التي تكون واحدة قائمة واحدة يعني أفقية، فيصلب عليها يديه ويصلب رأسه عليها اليد، فيصلب يعني على الصليب فتأكل الطير من رأسه. وكان يعمد إلى هذا الأمر للتحذير والتخويف، يعني لا يكتفوا بقتله وتغييبه في الأرض، ولكن يقتل ويشبح على هذا النحو بالقيود ونحو ذلك، حتى يكون يعني يراه يعني الناس فيرعبوا لذلك وينزجروا من مثل عمله. قال فيصلب فتأكل الطير من رأسه، يعني أنه يقتل يموت على الصليب، ثم كعادة الطير إذا يعني رأت جثة من الجثث تأتي وتأكل من لحمه، فتأتي الطيور وتأكل من رأسه. قضي الأمر الذي فيه تستفتيان. قضي الأمر، وهنا بالبناء للمجهول،
الذي فيه تستفتيان، يعني أن هذا التأويل أمر مقضي عند الله تبارك وتعالى، أمر قد انتهى. ما فيه الذي أخبركم به أمر أصبح من الغيب الحتمي الذي لا بد أن يقع. قضي الأمر الذي فيه تستفتيان. ممكن تفسر قضي الأمر الذي فيه تستفتيان يعني قد أنهيت كلامي، لكن يكون هذا من باب تحصيل الحاصل، لا، وإنما قضي الأمر الذي فيه تستفتيان. قضي الأمر يعني أن الله تبارك وتعالى هذا الأمر الذي تستفتيان فيه وهو تفسير هذه الرؤيا ستقع كما حدثتكما تماما. هذا سيقتل وهذا سينجو ويرجع إلى عمله. طبعا هذا أمر صعب جدا، يعني طبعا إخبار بغيب، وهذا أمر صعب، يعني كمن يخبر يعني الذي حكم عليه بالإعدام بأنه خلاص أنت قد حكم عليك الحكم، يعني خلاص كل صدر الحكم وخلاص سينفذ هذا، والآخر أنت سيأتيك البراءة. مشاعر طبعا، يعني انظر في هذه القصة المشاعر التي فيها مشاعر الحزن والألم، مشاعر الفرح وارتقاب هذا. ويوسف عليه السلام هنا وهو يحدث الناس بهذا الأمر وهو في السجن، ثم يذكر نفسه وحاله فيقول للذي ظن أنه ناج وقال للذي ظن أنه ناج منهما اذكرني عند ربك. قال جل وعلا فأنساه الشيطان ذكر ربه فلبث في السجن بضع سنين. وقال أي يوسف عليه السلام للذي ظن أنه ناج منهما، لمن ظن أنه ناج من الاثنين، وهو هذا الذي رأى أنه يسقي ربه خمرا وأنه سينجو وسيخرج. قال له اذكرني عند ربك، يعني أنا رجل سجنت في هذا السجن بغير تهمة، بتهمة باطلة وبغير جريرة وبغير ذنب، وليس لي أحد هنا، وأنت عندما يعني تذهب إلى صاحبك ربك الذي تخدم عنده وهو من علية القوم فاذكرني عنده، قل والله أنا يعني طبعا هذا حديث الماضي، حديث السجن، وحتى لو كان كبيرا فإنه ممكن يسمع لهذا، والله لما كنت أنا في السجن يا طويل العمر وكنت كان معايا واحد هذا عبراني مو من أهل مصر كان مسجون معايا وكذا وكذا، وترى هو فسر لي الرؤيا وأخبرني بأني سأخرج وأنه ستأتيني البراءة، وأخبر صاحبي كذلك يعني ما سيكون له، وقع الأمر تماما كما وقع. وهذا رجل يعني رجل ذو خلق فاضل وذو سيرة حميدة في السجن، يبدو أنه يعني سجن، انظروا في أمره وارفقوا به ونحو ذلك. قال له اذكرني عند ربك، يعني انقل هذا يعني الحديث واذكر حالي وكذا وكذا عند ربك. هذه كانت تقريبا يمكن هي الوسيلة الوحيدة المتاحة يعني في يد يوسف عليه السلام يعني يسمع صوته إلى من خرج السجن، وإلا ما في أحد. أهله أبوه لا يدري أين هو، وإخوانه قد غيبوه وألقوه وظنوا أنهم قد تخلصوا منه، وهو في هذه الأرض الغريبة ليس له فيها أي يعني أحد ممن يعرفه ولا يعرف من أين أتى، والذين عرفوه واشتروه وأكرموه هذه ويعرفون حاله وصدقه وأمانته هم الذين سجنوه على هذا النحو وهم المتنفذون، فحاله حال يعني جدا شديد. فحاول يوسف عن طريق هذا أنه يعني يخرج صوته إلى خارج السجن، اذكرني عند رب. قال جل وعلا فأنساه الشيطان ذكر ربه، فأنساه هذا يعني الصاحب يعني السيء الذي أحسن إليه يوسف وفسر له حلمه ودعاه إلى الله تبارك وتعالى وبين له الحق، يعني كان ينبغي أن يحمل قضيته ويجتهد يعني في أمر إخراجه بما يستطيع على قد حاله، لكنه على عادة كثير ممن يحسن إليهم ينسون الإحسان ونسي صحبة السجن.
قال جل وعلا فأنساه الشيطان ذكر ربه. أنسى هذا صاحب الخمر هذا الشيطان خلاص طلع من السجن ونسي ذكر ربه، أن يذكر ربه بحال يوسف عليه السلام في داخل السجن. قال جل وعلا فلبث في السجن بضع سنين، يعني أن يوسف لبث في السجن بضع سنين. البضع من 3 إلى يعني 9 سنوات، هذه دون 10 لبثها يوسف في السجن، لأنه لم ينتبه إليه أحد ولم يسأل عنه أحد. ويشعر الإنسان بأن مثل هذه الدول الظالمة الجائرة يعني ملفات سجين ما له أحد يهمل ويترك، ولا هناك ما دام ما في هناك من يسأل عنه ولا شيء فيترك، فأنه أهمل وترك في الأمر هذا. والذي تعلق به يوسف ليخبر بخبره في الخارج لم يذكر شيء. عمد بعض المفسرين من يعني تأثرا بالفكر الصوفي وجعلوا الضمير هنا فأنساه الشيطان ذكر ربه أنه يعود على يوسف، وأن يوسف أنساه الشيطان أن يذكر ربه وحده، بمعنى أنه لا يتوسل ولا يسأل إلا الله، وأنه سأل هذا العبد، ولما سأل هذا العبد عند ذلك الله عاقبه بأن جعله في السجن بضع سنين. وهذا من التفسير السيء والقول على الله تبارك وتعالى بلا علم. فإن يوسف عليه السلام أولا لم ينسى ذكر ربه. أين نسى ذكر ربه؟ والله تبارك وتعالى يذكر بأنه في حديثه هنا لأهل السجن كله حديث في الله تبارك وتعالى، ادعوهم إلى الله وحده لا شريك له. من أول الأمر يقول يا صاحب السجن أرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن الحكم إلا لله أمر ألا تعبدوا إلا إياه. فأين نسي يوسف ذكر ربه؟ هذا موضع. وأما أنه يعني حمل هذا الذي ظن أنه ناجي، حمله أمانة، وهو أن يخبر ربه بحال يوسف، فهذا لا شيء فيه. هذا من السبب الواجب أن يأخذ المسلم بسبب واجب، وهو أن يعلن نفسه أنه مظلوم، مثل ما قال لما اتهمته زوجة العزيز قال هي راودتني عن نفسي، فلم يقل خلاص الله يعلم بحالي وهو يدفع عني، لا بد من اتخاذ الأسباب. فهذا أراد أن يتخذ السبب ليخرج من السجن، قال لي هذا الرجل الذي علم أنه سينجو وقد نجا بالفعل، قال اذكرني عند ربك. فهذا الذي فعله يوسف ليس عدولا عن سؤال الله تبارك وتعالى إلى غيره، بل اتخاذ الأسباب المشروعة. ويوسف اتخذ هذا السبب المشروع ليخرج من السجن، ولكن هذا السبب الذي اتخذه كما ذكرنا أن يعني صاحبه في السجن بمجرد ما خرج من الورطة نسي أيضا، يعني نسي صحبة من صاحبه وإحسان من أحسن إليه، وكان يجب أن على الأقل يجي يزوره يخبر بخبره، لكن هذا خلاص انتهى. هي مرة واحدة فقط، هي بمجرد ما خرج من السجن ما عاد إليه، ونسي أنه كان معه في هذا السجن رجل صالح فسر له حلمه وصحبه بإحسان مدة بقائه فيه. فالذي نسي ذكر الله، فالتي نسي ذكر ربه أن يذكر هذا لربه اللي هو لسيده، إنما هو يعني ذلك السجين الذي نسي هذه الصحبة. فأنساه الشيطان ذكر ربه فلبث في السجن بضع سنين، وهذا لما يشاءه الله تبارك وتعالى من الكرامة ليوسف فيما بعد ذلك. ثم بعد ذلك يخص الله تبارك وتعالى السبب الذي بعده يكون فيه السبيل إلى خروج يوسف من هذا السجن، وهذا نأتي إليه إن شاء الله في الحلقة الآتية في الآيات التي تلي. استغفر الله ولكم من كل ذنب، وصلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب.
صدق الله العظيم.